ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير كده وصحة وسلامة. انا كنت قاعدة في امانة الله، جالي تليفون، فجوزي اتصل بيا وقال لي طبعا راجع من الشغل، احنا بقى كل سنة وانتم طيبين، العيد بقى خلص. وما بقى رجعت بقى ريما لعادتها القديمة، ورجعنا بقى نشوف بقى اللي ورانا. كده بقى العيد خلص، ووكلنا الكحك والبسكوت والترمس والفول وكل الحاجات دي بقى، ورجعنا بقى لشغلنا تاني. يلا بقى، لو وصلتوا معايا لغاية كده ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. النهاردة بقى هننضف بقى اللي ورانا. طبعا الشقة بتاعتنا من ايام العيد بقى، يعني من ايام العيد اللي هما التلات اربع ايام بتوع العيد. طبعا بقى بيجيلنا مثلا ضيوف وقرايبنا واللي يعيد علينا واصحابنا واخواتنا وكده وكده. بقى خلصنا العيد، هنقوم بقى نعمل روتين بقى قوي معانا كده دلوقتي، وهنخلص بقى اللي ورانا، وهننضف بقى شقتنا، وهننضف بقى مطبخنا. طبعا ما يغركوش الصالة اللي احنا بننضفها دي، طبعا ورانا لسه طبعا حاجات تانية كتير، بس انا النهاردة هنضف معاكم الصالة دي كده اهو. هننفض بقى كده الفرش زي ما انتوا شايفين، وهنفرشها كده من جديد، وهنروقها كده اهو زي ما انتوا شايفين. يلا بقى، كل سنة وانتوا طيبين. كده كل واحد بقى يرجع لشغله بقى، اللي بينظف واللي وراه شغل واللي بيعمل حاجة اهو. روتين النهاردة بقى روتين قوي كده، قوموا بقى كده تشجعهم، اللي وراه بقى حاجة تعملها، واللي وراها تنظيف بقى تنظف، واللي وراها طبعا غسيل وتنظيف، ووراها اي حاجة بقى تقوم كده تعملها وتشجع اهو. طبعا انا ما عملتش معاكم، طبعا ما وريتكوش، طبعا ما عملتش معاكم روتين العيد بقى اهي. ده الشقة بتاعتي بقى كده، وده الحاجات اللي انا كنت حطاها، وده الفرش بقى بتاعي كده. انا اتأخرت عليكم معلش في الفيديوهات. وكده بقى كده نضفت بقى الركنة بتاعتنا كده بالشكل ده كده اهو. وطبعا انا مسرعة الفيديو عشان خاطر ما طولش بقى كده عليكم. هشيل بقى كده الترابيزة، هكنس بقى كده السجادة، هكنس بقى كده السجاد بتاعنا. وطبعا هنشيل السجاد بقى عشان الجو بقى كده قرب يحرر. هشيل كده، هكنس بقى السجادة معاكم زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده اهو. وبعد كده ما كنسنا السجادة بقى كده ونضفناها، طبعا كنسناها قبل ما نشيلها. هنفضها كده بقى من التراب اللي بيبقى فيها، هنلفها بقى كده وهنشيلها اهو. السجادة بتاعتنا بقى كده شلناها بالشكل ده كده اهو. طبعا احنا كنسناها قبل ما نشيلها ونفضنا التراب اللي كان فيها بقى. وهنكنس كده، هنكنس بقى كده الارض معانا كده اهو. طبعا احنا بننضف الحتة اول باول عشان ما يبقاش التراب متراكم فيها. وادي كده بقى الريسبشن بتاعنا بعد ما نضفناه بالشكل ده كده اهو. لو عجبكم الروتين بتاع النهاردة كده، كان روتين سهل كده وخفيف وما حبيتش اطول عليكم، ما تنسوش بقى تبعتولي في التعليقات وتصلي على رسولنا الكريم عليه افضل الصلاة والسلام، وتدعولي دعوة كده حلوة من قلبكم عشان قناتي تكبر بكم، واشوفكم في يوم جديد وفيديو جديد.